السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بكاين بجديد. بعد مولاكم السيران اللي كانت تسوى 16800 بالنقل والتركيب. احنا ان شاء الله اليوم كاينه مفاجاة في السيران، وان شاء الله جميع الجزائريين على 48 ولاية باذن الله، وهذا من فضل ربي للحقنا لهذا المستوى. وهذه السيران toujours من منتوجات اثاث ثقه 100%. اليوم ان شاء الله كاينه تخفيضات في ال chambre هذه السيران اللي خرجت الله يبارك قوة، وصلت عليها طلبيات بزاف. واليوم ان شاء الله راح ندير لكم prix فيها حتى انتوما ما تامنوش. نبداوكم بالسيران بالشكل الخارجي، لان هذه معروفة عندنا على كل حال والمشاهدين تاعنا يعرفوها، واليوم نزيد نشرحها لكم مليح. هذه السيران اللي درنا بها في ال quatre portes، خدمنا منها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. Finition عند اثاث ثقه toujours، هذه هي la base تاعنا اللي درنا لها motif هنا في الزجاج، وهنا خدمنا لها motif بال doré. الباب الوسطانيه كذا ومثليه، الباب الرابعة كذا ومثليه ouvrante. وهنايا في اللون تاعها اللي درنا فيها trois chapeaux، ودرنا لها motif ثاني بال doré، وخدمناها ب deux supports اللي خرجت قوة الله يبارك. خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوها بالشكل الخارجي نروحو للشكل الداخلي. نبداوكم منا بسم الله. باب ouvrante اللي درنا فيها ثلاثة les étagères، كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة. تلفت خيرك يلا. Finition واش تشوف من برا تشوفها من الداخل. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 50 خاوتنا. نزيدو نروحو منا الباب الوسطانيه، الباب الوسطانيه اللي درنا فيها ربعه les étagères. كي نقولوا ربعه les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة خمسة. تلفت خيرك يلا. نروحو la garde-robe تاعها. وخاوتي خواتاتي قبل ما نروحو la garde-robe حنا toujours نخدمو بالرايه التركية، حاجة من نوع الرفيع. نروحو la garde-robe تاعها، هاي لكم خاوتنا. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها étagère، هنا تجي ال tringle تاعك تلفت خيرك يلا ثانيك. وهنا باب ouvrante كذا ومثليه، درنا فيها ثلاثة les étagères يسمى أربعة طبقات اللي خرجت الله يبارك. نزيدو نهبطو هنايا، هنا côté gauche côté droite خدمناه بال LED و motif design شباب بزاف. وهنا درنا لها deux tiroirs toujours راهي تركية اللي خرجت قوة الله يبارك. نزيدو نروحو البوك تاعها خاوتنا، هاوليكم البوك تاعها اللي درنا ثانيك فيه trois chapeaux يخرج على حساب la garde-robe. هنا بال motif بال doré اللي خرج التاج تاعو شباب بزاف الله يبارك، و têtage تاعو premier choix. هنا مخدوم ال encadrement كاع بال bois، وهنا ثاني درنا له motif هنايا بال doré ثاني باش يخرجوا متلاصقين على حساب la garde-robe la coiffeuse table de nuit خدمة واحدة. البوك تاعها اللي درنا فيه 1.60 على 1.90 يخرج antitache كاع les quatre côtés antitache premier choix، حاجة شابه. هاهم ليكم خاوتنا كاع بال antitache اللي خرجت قوة الله يبارك. نزيدو نروحو la table de nuit ديالها، table de nuit تاعها هاي ليكم خاوتنا. Finition على حساب la garde-robe خدمة واحدة، درنا tiroir كبير داخل bien propre bien fini، toujours راهي تركيه. Encadrement تاعو كاع bois، هنا كذا ومثليه درنا له motif على حساب la garde-robe و la coiffeuse و les tables de nuit خدمة واحدة. Même الزجاج هنا خاوتنا هاو ليكم يخرج motif متلاصق. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها كذا ومثليه. La coiffeuse تاعها ثاني درناها على حساب la garde-robe وعلى حساب le lit اللي خرجت فيها trois chapeaux. و toujours هنايا خدمناها بال LED، هنا درنا لها coffre maquillage قاعة زجاجية، هنا درنا لها trois tiroirs بسم الله واحد toujours la finition. شوفوا خاوتنا، وان شاء الله حنا ماذا بينا تجوا عندنا وتشوفوا واش تشوف الداخل تشوف برا، خدمة متقونه الله يبارك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله تكون هذه ال chambre عجبتكم، والسعر تاعها اللي كان ب 16800 عند اثاث ثقة. toujours كي تشوفوني انا ان شاء الله تفرحوا بيا وانا نفرح بكم ان شاء الله. السعر تاعها اللي درناه ب 14800 فيه النقل والتركيب على 48 ولاية. عند اثاث ثقة دائما كاين مفاجات، وان شاء الله خاوتي خواتاتي تكون هذه ال chambre نالت الاعجاب، وماذا بينا ان شاء الله جميع الجزائريين عند اثاث ثقة يفرح برك. خاوتي خواتاتي دائما انا كي نشوف les commentaires تاعنا دائما نتاثر بهذه الحاجة، وحنا على جال هذه الحاجة اللي هبطنا في la valeur تاعها، وجميع الجزائريين ان شاء الله يجي عند اثاث ثقة يخرج منا فرحان. خاوتي خواتاتي نعاود لكم السعر تاعها اللي درناه ب 14800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية. واش نقول لكم خاوتي خواتاتي، دائما le pack يبقى promotion، au lieu l'état اللي تشري ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. ال parc واش فيه خاوتنا؟ فيه matelas D 30 la garantie تاعها عند اثاث ثقة كاينه، زيد فيها sommier coffré كاع bois، فيها porte-manteau تاع l'importation، زوج مخايد ومسند وبوف تاع ريش. au lieu تاع اللي تشري 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله تكون نالت الاعجاب هذايا تاعنا. وش نقول لكم toujours les commentaires انا نقراو لكم في كاع واش تقولوا لنا، وحنا ان شاء الله نكونوا في خدمتكم ونكونوا عند حسن الظن تاعكم. واش نقول لكم خاوتي، toujours زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمة. سلام.